يا هلا بولدي، يا هلا، يا هلا، يا هلا بولدي، رفعت راسي. احكيكم شوي قصة على ايام زمان كنا نسوي انا وجدكم. هاي كنا انا وجدكم القطار من يعطل كنا نشيل على ظهورنا انا وجدكم، نسحب السحب هيك سفيفه ونروح. ما يحتاج يجيبون كرين يسحبونه، لا، انا وجدكم كنا نسحب السحب هيك شايل عاجل من القطار ونروح نصلحه. اسمعوا هاي الثانية. مرة انا وجدكم قاعدين هاي القعدة، مثل هاي القعدة، قاعدين انا وجدكم، كان يفوت من يمنا عربيد. شلون عربيد فات من يمنا، وكان اول ما يوصل منا كان اشقصه من راسه، شقصة من راسه، كان افتح حلقة، كان اشقه شق، وجدك كان نص وانا كنت نص، نص العربيد كنا انا وجدك. شنو هاي؟ شنو هاي ولد؟ ما تحترم ابوك؟ يابا الجو حار والدنيا حمت، خشت بطلع نار بالجقار، وانا بنفس الوقت نفسيتي تعبانة. نفسيتك تعبانة؟ اي نفسيتك تعبانة والله. شو متعبها يا وين؟ شو متعبها نفسيتك؟ احترام ما تحترم، ما تقول ابوي قاعد، راحت الاخلاق، الاخلاق راحت. يابا مو انت حميت، العفو الجو حمى. شنو قصدك حميت؟ لا يابا انا ما قصدي انت تكذب، يعني انت تكذب، لا. اي. أنا ما أقول عبالي. هيك. عبالي. بس يابا اني بدي اتالم، متعذب، تعبان كلش. راحتي النفسية ماكو، ما مرتاح. خطيه إيه. يابا انت قلبي واسلاكي. اي صحيح خطيه. ما سمعنا هذا المثل يقول لك اذا كبر ابنك خاوي انت إيه. خاوي ليه جقاره؟ إيه، مخاويكم. ذاك. ما شفت. دخل وياي، دخل ابو. سمحت تكسر جقاره وقدام ما تحترم، احترم نفسك. يابا. ترد كنت احكي لكم هاي السالفة. يابا تين كل لحم العربي بعد ما اثر بيك. اسمع احكي لكم هاي السالفة. مرة من المرات قاعدين هاي القعدة، وكان يفوت 5 حرامية، 5 يفوتون شو يسوون على البيت. كانوا يسمون بذاك الوقت ذيب الليل، يعني الامعط، ذيب امعط. وكل واحد لزمته هيك من ياخذه هيك، لزمته من ياخذه شيله فوق وارجده بالقاع. يمكن بقت قتلت لي 5 من عندهم. يابا. حرامية. ها اي صح. انت لازم تليفون 24 ساعة، ما تقوم تسوي شغله، ما تقوم، ما تقوم، لازم تليفون 24 ساعة. قم تعال انت، تعال احكي لك. قبل بايام الحرب كان عندي قناص، وكان يسمونه اني الاسد، الاسد المعركة. كان كل برنه اطق لي بيها 5، الطلقة اقتل بيها 10، الطلقة. كانوا يسموني ذيب، ذيب، ذيب بذاك الوقت اني ذيب. ها يابا. شنو هاي وين؟ لا يابا هذا العربيد مالك يجي عليك. العربيد؟ العربيد والله. يابا العصا لك ساعة تشذي. من يشذب يا ولد؟ يابا انت من يكذب؟ عربيد. إيه؟ او 5 حرامية. إيه؟ او قناص الليل، والتالي الدجاجة جفلتك انت. دجاجه. بس انت عايش تضرب، عايش تضرب، شوف عايش شوف تضرب. شوف شوف، شوف انا منطيكم عين زايدة، احترام ماكو، ادب ماكو، اخلاق ماكو، جقاير، هاي جقاير، هاي جقاير اللي ما تحترم ابوك، ابوك قاعد يمك، ابوك قاعد يمك، اكسر عينك شوية وذب الجقاره. هاي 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 تاي تاي. يابا انت شنو السالفة؟ ما تقعد تحترم نفسك، قضيتها بس تكذب. اكذب؟ اي بس تكذب. اكذب يا ويل. احكي لك انا ايام قبل انا وجدك، ايابا شلون ايام. مو هسه انت هذا جيلكم، هذا جيلكم تعبان هذا. وراك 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 العربيد. يما. لا، لا، لا. والله فلتوا فلاته زايدة، والله فلتوا فلاته، فلتوا فلاته زايدة، فلتوا فلاته زايدة والله. تربيه سز، اخلاق سز.